24 ساعة. ايش قال الاكل؟ ايش حكى شيخ محشي؟ وضح كسي. كهرباء كهرباء كهرباء. لا تندق بنت السعدون، ترى ثقة برب العزة ما شق الرصيف والشارع اختك انيشه وان على ابوك ابو حتى تليفوناتك. 2 2 plus 1. ها دروح احكي كلش خوات القحبة. وضح كسي، وضح طيزي، وضح كسي. اني لا يمك ولا قرباك على مود تجيب اسم تاج راسك بنت السعدون. امك راح انيجها، ابوك راح اصنطه. غرامة 5000 دولار. على اي اساس فاتح live البارحة؟ و America of United States, the government, they don't know anything about it. لخرا بلعت العير، لخرا لوقيات لوقيات لوقيات. قواد اخت التنيج، ما تجيب طاري امك انيتها. اني ابن بلعت العيرن على ابوك يا ابو حتى زوزو الكافره. اذا جبت اسمي تدري شو اسوي بيك بمشيغن؟ والعاقل يفتهم. وشوف الكس يلعب لعب لو العير، والعاقل يفتهم. سمعتني لو لا؟ ابو العيره وضاح.